السلام عليكم تلاميذ الجدول المشترك علمي خيار فرنسية. في هاد لا فيديو غادي نديرو اولا غادي نكملو الكوريكسيون ديال ليكزيرسيس سور لونسومبل دو ديفينيسيون. حنا ديجا درنا الفونكسيون 1 و 2 و 3، دونك غادي نبداو بال quatrième fonction. Donc quatrième fonction شنو فيها؟ quatrième fonction عندنا f de x est égal x plus 1 sur x au carré moins 5x plus 4. Voilà. Donc هذه fonction rationnelle. كيفاش rationnelle؟ يعني فيها numérateur وفيها dénominateur، يعني بسط ومقام. وحنا كنعرفوا بأنه dénominateur خصو يكون toujours différent de 0. Donc l'ensemble de définition df غادي تكون هي l'ensemble des x، يعني l'ensemble des éléments réels اللي كيفيريفيو هاد الكونديسيون. شنو هي هاد الكونديسيون؟ خاص x au carré moins 5x plus 4 يكون différent de 0. شنو حنايا هاد لي تكنيك راه ديجا اكسبليكي. دونك شنو غادي نديرو الريزوليسيون ديال ديال هاد ليكواسيون هادي. دونك الريزوليسيون ديال هاد ليكواسيون x au carré moins 5x plus 4 est égal à 0. هادي راها équation de deuxième degré. Donc ملي كنبغيو نديرو الريزوليسيون ديالها كنكالكوليو دلتا. Très bien, donc delta est égal à moins 5 au carré, moins 4 fois 1 fois 4. Très bien, donc est égal à quoi? 25 moins 16. Très bien. 25 moins 16, donc c'est très bien, c'est 8. Non, c'est 9. Voilà, 9. Très bien. Donc delta supérieur à 0. Donc l'équation عندها جوج ديال لي سوليسيون، deux solutions. Donc première solution c'est x1 اللي هو moins b moins racine de delta sur 2a. Moins b donc c'est 5 moins racine de delta يعني moins racine de 9 c'est 3 sur 2 fois 1 c'est 2 égale finalement 2 sur 2 c'est 1. Pour la deuxième solution فقط غادي نجيو هنا نديرو plus. Donc 5 plus 3 sur 2, donc x2 est égal à 8 sur 2, ça fait 4. Très bien. Donc هاد لي دو زيليمون هادو هما اللي غادي يخليو هاد dénominateur est égal à 0، يعني هما اللي غيخليو هاد المقام هذا يساوي 0. دونك هادو هما اللي ما عندهمش دي زيماج، يعني هادو هما اللي ما عندهمش دي زيماج. علاش ما عندهمش دي زيماج؟ لحقاش غادي يخليو هذا ايغال ا 0. دونك كاع اللي ما كيخليوش dénominateur est égal à 0 هما لي غيال كاملين sauf 1 et 4. دونك داكشي علاش l'ensemble de définition دي دو f غادي تكون هي r sauf 1 et 4. وقلنا توجور هادي غنكتبوها sous forme des intervalles. دونك des intervalles دونك توجور غنبداو من موال انفيني حتى الصغير في هادو هو 1. ouvert à gauche et à droite. Donc 1 jusqu'à 4 union 4 plus l'infini. Très bien. Donc il y a l'ensemble de définition ديال هاد la fonction. D'abord la fonction 5. La fonction 5 شنو غادي تقول لنا؟ 5 عندي f de x est égal racine carrée de x au carré moins 5x plus 4.
دونك تي دو اف. هنايا الكونديسيون اللي خصو يكون هنا ولا اللي خصها تفيريفيا هو انه خص داكشي اللي داخل الغاسين كاري خصو يكون توجور كيدير بوزيتيف. تري بيان، داكشي علاش غادي هذاك هو اللي غنديرو كونديسيون. خص اكس او كاري موان 5 اكس بلس 4 حتى هي اللي داخل الغاسين تكون سوبيريور او ايت ايكال ا 0. تري بيان، يعني دابا حنا قدام اننا خصنا نديرو الريزوليسيون ديال هاد لينيكواسيون هادي. هاد الريزوليسيون ديال هاد لينيكواسيون ديجا درناها في شابيتر اللي في هاد العام هادي. دونك الريزوليسيون ديال لينيكواسيون اول حاجه غنديرو تري بيان ريزوليسيون ديال ليكواسيون اي ابري غنديرو طابلو دو سين. فوالا وغادي نستنتجو l'ensemble de solutions. هذيك l'ensemble de solutions غادي تكون هي l'ensemble de définition. Très bien. Donc حنايا déjà fait هذا الريزوليسيون ديال ليكواسيون الفوق اللي لقينا لي سوليسيون لقينا هما 1 و 4. دونك ديريكتومون غنديرو الطابلو ديالاش طابلو دو سين. تري بيان، طابلو de signe ديالاش ديال x au carré moins 5x plus 4. فوالا ديال هاد البولينوم هادي طابلو دو سين. تري بيان، دوك عندنا الطابلو دو سين. سين هي x au carré moins 5x plus 4 و l'infini plus l'infini 1 4. قلنا هنا لداخل لو سين دو موان ا وحنا على برا سين دو ا. تري بيان، سين ا هنايا شحال هي 1 هي بوزيتيف. دونك هنايا موان ا هي موان 1 دونك اللي هي نيجاتيف. دونك ici موان ici بلس ici بلس. دونك فين كاينه هي فين هاد ليكسبرسيون هذا سوبيريور او ايت ايكال 0 يعني فين هو بوزيتيف او ايت ايكال 0. كتجي هنا في الطابلو غتبان لك كاينه هنايا بوزيتيف في هاد البلاصه وكاينه بوزيتيف في هاد البلاصه يعني في جوج ديال الحوايج وبيناتهم كاينه موان. دونك غادي ناخذ هاد البلاصه هادي وغندير بيناتهم لونيون ومناش من موان انفيني حتى ل 1 يونيون من 4 بلس لانفيني غير هو. فوالا دونك تي دو اف غادي تكون تري بيان من موان لانفيني حتى لاش حتى ل 1 غير هو واش هاد 1 هذا غادي ندخلوه ولا غادي نخرجوه. تري بيان غادي يكون فوالا هاد الانترفال في هاد الكوتي هذا غادي يكون فيرمي يعني داخل. علاش فيرمي؟ لحقاش قلنا حيت او ايت ايكال 0 يونيون عاوتاني 4 بلس لانفيني و توجور جيت موان لانفيني و بلس لانفيني كيكون الانترفال اوفير. وهنا 4 حتى هو غادي نديروه فيرمي. علاش؟ لحقاش او ايت ايكال. تري بيان، دونك هادي بوغ لا 5e فونكسيون. ندوزو ياك لهذا 6e فونكسيون. دونك الرقم 6. 6 الفونكسيون عندنا اف دو اكس est égal racine carrée ديال موان 3 اكس بلس 1. دونك لا ميم بصوج بحال هذيك اللي فاتت. دونك خص اكس ابارتيان ا ار موان 3 اكس بلس 1 يعني داخل الغاسين كاري خصو يكون سوبيريور او ايت ايكال شنو او ايت ايكال 0. تري بيان او ايت ايكال 0. هنا سوبيريور ايكال 0 هنا غادي نديرو الريزوليسيون ديالاش ديال هاد لينيكواسيون هادي اللي هي دو بروميير دوغري اللي ما غنديرو عليها لا دلتا لا والو. دونك موان 3 اكس بلس 1 سوبيريور ايكال 0. دونك موان 3 اكس سوبيريور ايكال موان 1 غادي تمشي 1 لي موان 1 ici هنايا غادي نديفيزي بار موان 3. الا ديفيزيت بار موان 3 ولا ou bien il a multiplié في
موان 1 سور 3 بيان سور السيمبول غادي تقلب وغادي تولي عندي هنايا موان 1 سور موان 3 اللي هي 1 سور 3. اي دونك هذا غنترجموها لانترفال دونك x inférieur ou égal à 1 sur 3. دونك l'ensemble de définition هي هادي غادي تحولوها، هادي ديجا درناها فاش في لوردر دون ار. دونك هي موال انفيني 1 sur 3 fermé ouvert. هادي pour sixième. Donc pour septième f de x عندي هنايا f de x est égal racine carrée de x sur x moins 3 racine carrée ديال اش ديال. دونك هنا d de f غادي تكون x appartient à r. هنايا لي كونديسيون اللي خص فوالا عندي ديليميناتور دونك هذا خصو يكون ديفيرون دو زيرو x moins 3 très bien ديفيرون دو زيرو très bien. et عندي واحد الكونديسيون واحد اخر حتى هو غادي ندخلو عندي x في وسط الغاسين كاغي حتى هو دائما لي كونديسيون كاملين نحطوهم. راه بعض المرات غيكون ماشي عندك كونديسيون واحد، يقدر يكون عندك جوج ديال لي كونديسيون ثلاثه اكسيتيرا على حسب. هنا عندك غاسين، خص الغاسين يكون حتى هو داكشي اللي داخل فيه يكون سوبيريور او ايغال زيرو. عندك دينوميناتور حتى هو خصو يكون ديفيرون دو زيرو اكسيتيرا. وانت دابا دير راسك في حله اشنو غادي دير باش غنعاونك. الا كان عندك بزاف ديال لي كونديسيون بدا خدام بكونديسيون الكونديسيون الاولى دير بحال الكونديسيون الثانيه ما كايناش وخدم عادي، حدد هادي دير بحال عندك غير هادي حتى من بعد هاد الاي هادي قلنا شنو هي تري بيان لانترسيكسيون. غدير لانترسيكسيون يعني التقاطع. المهم دابا خدم بهادي بحال عندك غير هادي اكس موان 3 غادي شنو غادي دير؟ غادي تمشي للوسخ البغويون ديالك وغادي دير الريزوليسيون ديال هاد ليكواسيون اكس ايغال اكس موان 3 ايغال 0 يعني اكس ايغال شحال 3. دونك هادي ما تحتاجش انك تكتبها، يعني حنا نكتبوها هنا ديرها في الوسخ ديالك اكس موان 3 ايغال 0 سيتادير كو اكس ايغال 3. دونك هنايا بحال قلنا قسمنا هاد لونسومبل ديفينيسيون لهادي بوحده وهادي هاد لونسومبل هادي ديال هادي غنسميوها دي دو اف 1. نسميوها مثلا دي دو اف 1. شنو هي هاد دي دو اف 1؟ دي دو اف 1 هي ار سوف شنو سوف 3. تري بيان. شنو هي هاد ار سوف 3؟ هاد ار سوف 3 يعني هي موان لانفيني 3 يونيون 3 بلس لانفيني. دير راسك بحال عندك غير هادي. اوكي دابا هادي خليها انت وصلتي ليها. دابا غتجي للثانيه وتحدد عاوتاني دي دو اف 2 ومن بعد غدير ليهم لانترسيكسيون. هنا شنو هو الكونديسيون x سوبيريور او ايغال 0 خصك دير الريزوليسيون ديال هاد لينيكواسيون. هاد لينيكواسيون هادي راه ديجا غادي غير ترجمها لانترفال وانت حصلتي على لونسومبل. هادي هي ار بلس دونك اللي هي شنو هي اللي هي 0 بلس لانفيني. دابا بقات شنو هي دي دو اف؟ دي دو اف ما هي الا دي دو اف 1 انترسيكسيون دي دو اف. يعني غدير التقاطع ديال هاد جوج ديال لي زونسومبل يعني لانترسيكسيون. التقاطع راه شرحت لكم بشحال هادي شنو غادي دير. الا ما عرفتيش تجبدو ديريكتومون رسم واحد الدروات مثل ولا ريبريزونتي هاد لونسومبل هادي مثلا بالخضر وريبريزونتي هاد لونسومبل هادي بالاحمر والبلاصه فين كاينين لي كولور بجوج هما اللي غادي تاخذ. هنا غادي نديرو بحال عندنا هادي حيت ما غاديش نعاودو نفس المساله. دونك اش غادي تكون لونسومبل دو ديفينيسيون هنايا الا درتي لانترسيكسيون ديال هادي وهادي مع المده غادي تولي تبان لك ديريكتوم اش غادي تكون. تري بيان غادي تكون دي دو اف هي 0 3 يونيون 3 بلس لانفين. تفرضوا انك انت مثلا انت ما عرفتيهاش رسم هادي فوالا رسم مثلا هذا هو 0 1
2 3 4 5 اكسيتيرا. خذ مثلا قلنا خذ الخضر ومثل هادي شناهي هادي؟ هي ار كامله ما عدا هذا الصف هذا، كلشي هنا بالخضر، حتى هادي ار كامله. 3 اللي ما كايناش، هيا خرجنا على اليمين وعلى اليسار. خذ دابا الحمر، وشنا هو 0 بلس لانفيني، غنمثلو هذا 0 بلس لانفيني. دونك ها هو 0، رسم الانترفال 0 بلس لانفيني. فين هو هذا بالحمر؟ صافي كاينين لي كولور بجوج، كاينين ها هو من هنا حتى لهنا، من 0 حتى ل3. 3 خارجه، الشام مملوناش. 3 بلس لانفيني، تري بيان. 3 بلس لانفيني. علاش ما كاين؟ حيت هنا في 3 كاين فيها الحمر، ولكن واش كاين فيها الخضر؟ لا ما كاينش فيها الخضر، حيت نقزناه. الخضر درناه على اليسار ديالها وعلى اليمين ديالها، وهي النقطه خليناها خاويه ما فيها والو. هنا راه ملونه بالحمر، الحمر راه من هنا حتى لهنا كامل، ولكن الخضر راه من هنا حتى لهنا ما يوصلش ل3، وغادي عاوتاني يفوت 3 وغادي يكمل. يعني ماشي غيفوتها، غادي يمشي للربعه، ما غيتوشيش يعني قريب ليها بزاف، ولكن ما غيتوشيهاش. فوالا تري بيان. دونك هنا دونك هذا هو النيميرو، لونسومبل ديفينيسيون نيميرو 7. بقات لينا 8. دونك غادي ندوزو للاخرى. 8 عندنا f de x est égal à x sur racine de 3 tangente x moins 1. هنا عندي دينوميناتور، دونك هذاك الدينوميناتور خصو توجور يكون ديفيرون دو زيرو. واش هذا فقط هذا الشرط اللي كاين؟ وي صافي، غير هذا الشرط اللي عندنا. وغادي نجي وغادي ندير الريزوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادي. دونك غاسين اللي هي ديجا شفناها فاش في الكالكول تريغونوميتريك. تري بيان. دونك طونجونت اكس moins 1 est égal à 0. غادي يدوز هاد moins 1 لهيه، وغادي نديفيزيو باغ racine de 3. دونك طونجونت x est égal à 1 sur racine de 3. غادي نملتيبليو في لوبوزي ديال racine de 3. دونك طونجونت x est égal racine de 3 sur 3. تري بيان. شكون هي لونغل اللي طونجونت ديالها racine de 3 sur 3؟ تري بيان، هي p sur 6. تري بيان. عندي طونجونس ديال x est égal à طونجونس ديال p sur 6. très bien. donc ici x est égal à شنو؟ قلنا كناخدو هذا p sur 6 alpha plus kp. très bien. kp tel que k appartient à z. donc هاد لي زيليمون كاملين اللي كاينين هنا الى x ولا كيساويهم، دونك الدينوميناتور غادي يكون ايكال ا 0، وبالتالي ما غاديش يكون عندي ايماج. دونك يعني هادو كاملين خصهم ما عندهمش ايماج، يعني اللي عندهم ايماج هما ار صوف هادو. تري بيان. دونك تي دو اف غادي تكون هي ار كامله صوف هاد لونسومبل هادي بي سور 6 بلس كابي تيل كو كا ابارتيان ا زد. دونك هادي هي لونسومبل دو ديفينيسيون. بهذا غادي نكونوا سالينا لا بارتي ديال لونسومبل دو ديفينيسيون. لا دوزيام بارتي اللي غادي نديروها في فيديو اخر اللي هي ليغاليتي دو فونكسيون. ليغاليتي دو فونكسيون هي اللي غادي تكون لوبجي ديال لا دوزيام فيديو. اذا نخليكم حتى الفيديو الماجي ان شاء الله.